بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نتعلمو fonction جديدة، composite curve، نخدمو بها هاد l'exemple هذا، puisque عندنا هنا esquisse في ال plan de face، ومن بعد عندنا plan واحد اخر هاوليك angle تاع 30 degrés. Donc les deux esquisses هادوما بال composite curve نرجعوهم esquisse وحده، باش من بعد نديرو لهم l'extrusion هادي باش يخرج لنا هاد ال tuyau. Bon، ما نطولوش، نبداو على بركه الله. نديرو le plan de face، هذا هو le plan de face، نرسمو هاد l'esquisse. Bon، plan de face، نديرو l'esquisse، نرسمو une ligne verticale، من بعد un demi-cercle هكذا، ومن بعد une ligne verticale vers le bas هكذا. Bon، côté شحال عندنا هنا؟ D'après le dessin راهو 110 منا حتى لتحت، mais حنايا ما ناخدوش هاد le 20، نديروه من بعد. Donc نحيو 110 moins 20، قدنا 90، هذا 90، هذا 90 هكذا. وال rayon هاوليك 23، هاوليك هنا 23. وهنايا هاوليك 30، هاي 30. Et bon، نكيتيو l'esquisse. دوك واش راح نديرو؟ نكريو un plan incliné ب 30 degrés هاوليك هنايا، باش نرسمو هاد le reste هدايا او جاي في هاد le plan. Donc واش نديرو؟ سيليكسيونيو le plan de face، نروحو référence plan، deuxième référence راح يكون هذا. وهنا نشوفو بلي l'angle راهو 90، donc نعبزو هكذا، هاو 30، هاوليك 30. OK، c'est bon. دوك نديرو l'esquisse تاعنا في هاد ال plan هكذا، نديروها normale، نرسمو un demi-cercle هكذا هكذايا، و une ligne verticale. C'est bon. دوك واش نديرو؟ نديرو la tangente، نعبزو هذا contrôle مع هذا، نديرو tangente tangente هكذا. La même chose هنايا نديرو tangente. دوك نكوتيو، ها شحال عندنا؟ ها عندنا من هنايا هاوليك منا لهنا 76، وحنايا نحيو كيما الاخر ال 20 هادو ما نديروهم من بعد 10 مع 10 هادي، donc تقعدنا 56. عندنا ال rayon 23، وعندنا هادي 56 منا هكذا 56. هاوليك totalement contrainte، c'est bon. نخبيو هاد نخبيو le plan، كيتيو l'esquisse، نخبيو هاد le plan. Donc واش نديرو؟ عندنا هنا deux esquisses، هاوليك le premier esquisse، وهنايا في ال plan واحد اخر incliné ب 30 degrés. دوك كيفاش نديرهم باش نرجعهم esquisse وحده؟ هايليك نجو لهنا، نروحو ال curves، هايليك composite curves، معناتها نسيليكسيونيو الاولى وال deuxième، دوك تولينا esquisse وحده هايليك هكذا. دوك ولات esquisse وحده. واش نديرو؟ نجو لهنا هايليك swept both bases، نديرو profil circulaire هكذا، نشوفو شحال عندنا. ها عندنا من برا 40 ومن الداخل 30. Donc واش نديرو؟ نديروه 40. هنا نشوفو بلي راهو مغلوق، حنا هنايا راه محلول. واش نديرو؟ نجيو هادي thin feature تاع l'épaisseur، نديروه للداخل. Donc هنا شحال 10، معناتها هنا نديرو 5، puisque هنا 5 وهنا 5 تولي 10، كنديرو 10 راح يولي 20. يجي صغير بزاف، donc نديروها 5 هكذا. OK c'est bon، هاوليك هذا هو، هاو incliné ب 30. donc واش مازال؟ مازالنا نديرو هذا، نديرو هذا، نديرو هاد ال trou هدايا. bon باش نبداو بال trou هذا، معليش نديرو un plan. ال trou هذا شحال راهو؟ هاوليك هنا 46، هاوليك 46 مع 90، parce que حنا مازال ما خدمناش هاد ال20، رانا هنايا، هادية هي هادية، هايليك. donc مازال هاد ال20 مازال ما درناهمش باش ما نغلطوش برك. donc 90 plus 46 136، نكريو un plan، نديرو le plan de dessus، نروحو géométrie de référence، نديرو plan 136، هاوليك نديرو فيه l'esquisse هكذا، نديروه normal. واش نديرو قبل؟ نديرو ligne de construction ما بين هذا مع ال centre تاع هذا، هاو ال centre تاعو هنا هكذا هكذا، c'est bon. دوكا نحوسو على ال plan milieu تاعو، هاوليك نرسمو هنا دويرة، هذه هي l'emplacement تاعها في ال milieu تاع هذا هكذا، نديرولو شحال la cotation، هاوليك 16، هاو 16، نديروه 16. نديروه 16. واش نديرو؟ extrusion، هاو parce que كبير على ال tuyau، نديرو ال extrusion، نديرو bossage هكذا. وهنا أنا نشوفو راهو حتى لهنايا، نقلبو la direction ونديرو up to next، معناتها jusqu'à la prochaine surface، هنايا يحبس هكذا، c'est bon. نخبيو هاد le plan. دوكا نجو نديرو ال perçage هنايا، هاوليك M8، عطاوهولنا M8، نجو نديرو لهنا، نروحو ل hole wizard، هادي هي تاع ال perçage، هايليك نخيرو هدايا، هذا هو anti-métrique screw clearance، نديرو هايليك screw clearance، ونديرو M8، عطاوهولنا M8، هايليك M8، c'est bon. دوكا نحوسو la position في ال centre تاع هاد ال cercle، نجو نديرو الاخر، نحوسو ال centre تاعو، هاوليك OK هكذا، c'est bon OK هايليك. ها دوكا نديرو la coupe، نشوفو est-ce que راهو سوا سوا ولا لا. هاوليك سوا سوا، ها مازال ما رسمناش هادي، رانا هنا باش ما تغلطوش، ها رانا هنايا، هاي كاي سوا سوا، ها هاي سوا سوا. donc نكملو واش قعدنا، قعدنا هذا وهذا، ونديرو les trous، هذا ما كان. bon واش نديرو؟ نديرو l'esquisse en deux faces ايفور. دوكا نرسمو ligne de construction verticale، نرسمو هكذا، نديرها normal باش تسهل لي. هكذا sorry ماش تمشي مليح هكذا. هكذا bon ال point هذا. Contrôle مع هذا pierce. ثقيل بزاف. شوف الحاجة الأولى عندنا هاد ال point مع هدايا contrôle pierce. هكذا pierce. وعندنا هذا ثاني normalement راهو coïncident خلاص. donc نجو côté واش عندنا؟ عندنا هادي 10 هكذا 10، عندنا 10 وعندنا هذا مع هذا angle 60، donc النص تاعو هذا 30. 30. وعندنا هذا تاني 10. عندنا هدايا مع هذا PC ثقيل بزاف. هذا مع هذا 10 ثاني. وش عندنا تاني؟ عندنا le total 104، معناتها منا لهنا هادي 104 104. مازالت relation واحدة اللي هي هذا parallèle مع هذا، donc يولي totalement contrainte. مازال sorry ماشي répondé مليح. هذا contrôle مع هذا نديروه parallèle، donc تولي totalement contrainte. هاليك c'est bon. Donc واش نديرو؟ نديرو révolution autour d'un axe اللي هو هذا. OK هاوليك c'est bon. La même chose les mêmes esquisses نديروهم في الجهه اللي منا هنايا تاني كيف كيف. Donc نروحو لل plan 2، ماشي هذا، هو plan 1. هذا نديرو هنا révolve ونديرو ligne de construction، نديرو les mêmes étapes اللي درناهم في التحتاني parce que كيف كيف هكذا هكذا. نديروه vertical هكذا. نعاودو نرسمو كيما رسمنا قبيله هكذايا. معليش نديرو هكذا من بعد. Bon نديرو هذا contrôle مع هذا pierce هكذا، ونبداو نكوتيو كيما تاع قبيله les mêmes. عندنا هاد l'angle 60 ولنا لهيه، donc هذا 30. عندنا هذا 10، هذا 10، هذا 10 ثاني. وعندنا هذا 104. كنديرو غير relation تاع parallèle هذا مع الاخر يولي totalement contrainte. نديرو هذا سيليكسيونيوه contrôle مع هذا parallèle، هاوليك هاو totalement contrainte. C'est bon، هاوليك fully defined. نعاودو نديرو révolution كيف كيف. OK oui OK، هاوليك هنا خلاص، هاوليك la pièce. دوك مازال نديرو les quatre perçages برك، هادو هما 4 هنايا و4 هنايا كيف كيف، هذا ما كان. Donc واش نجيو نديرو هنا l'esquisse normal، نرسمو un cercle من ال centre هكذا، نديروه for construction، pour la construction. وشحال نكوتيوه؟ هاوليك 90، هاوليك 90، نديرو 90. نديرو 90. Donc واش نديرو؟ نرسمو un cercle. هاو قالك شحال؟ Quatre holes 8، donc diamètre 8، 8، c'est bon. دوك نديرو répétition circulaire، هاوليك circular sketch، عندنا هذا عندنا هذا هم 4، c'est bon. دوك راهم ماهمش totalement contraintes، علاه؟ دوك نزيدو نديرو لهم des relations باش يولو totalement contraintes. عندنا هذا مع هذا horizontal، عندنا هذا contrôle مع l'origine horizontale، وعندنا هذا مع l'origine verticale. دوك مازال واش مازال؟ Le point هذا مع ال cercle هذا contrôle نديروه coïncident، دوك يجي totalement contrainte، c'est bon. هكذا دوكا extrusion enlèvement de la matière normal jusqu'au bout، هاي ليك c'est bon. هاي ليك la même chose هنايا كيف كيف، نديرو l'esquisse هنا، نخبيو هذا ويجيني نخبيوه، نديرو l'esquisse هنايا normal. La même chose نرسمو un cercle تاع 90 هكذا، نديروه pour la construction. OK كوتيوه 90، نرسمو un cercle في ال centre هذايا، نكوتيوه ب 8، نكوتيوه PC راهو ثقيل بزاف، فهمتوش بيه. نديرو 8 8، même chose نديرو répétition circulaire. هاي ليك نجيو لهنا circular sketch pattern، نعبزو هنايا 4. OK. نديرو كيف كيف les relations تاع مقبل. ال point هذا contrôle مع الدوار، نديروه point incident باش يجي داخلها، نديروه horizontal مع l'origine. ال point هذا contrôle مع l'origine horizontal، ها ولات totalement contrainte. Donc enlèvement de la matière برك كيما قبيله، allez simple هكذا. OK، هاي لك la pièce، نحبو نديرو لها matériau ولا couleur ولا ما يهمش، ناخد part deux هكذا، apparence نديرو métal par exemple، نديروه en aluminium. هاوليك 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 en aluminium. هنا نكونو لحقنا la fin تاع la vidéo. اصبر نديرو le coupe هذا، نشوفو est-ce que راهو سوا سوا ولا موش سوا سوا. هاوليك le coupe نديروها normal. هاوليك هاي سوا سوا، هاوليك نحبو نديروها ب les axes. هاوليك نجو vue de dessus. هاوليك هاوليك سوا سوا. هاي سوا سوا. انا نكونوا لحقنا la fin تاع هاد la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. نتلاقاو في d'autres vidéos ان شاء الله، à la prochaine.